أرى في الأكل ما يراه قيس في ليلى. You can substitute. بولجوجي. المكونات الأساسية: 500 جرام من اللحم الأحمر مقطع لشرائح رقيقة، بصلة مبشورة، بصلتان من البصل الأخضر المفروم، 300 جرام من الخس، فطر أبيض، كوب صلصة الصويا، 3 فصوص من الثوم المفروم، ملعقة زيت السمسم. التوابل: ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود المطحون، 3 ملاعق كبيرة من السكر الأبيض، ملعقتان من بذور السمسم المطحون، ملعقة صغيرة من الفلفل الأحمر، ملعقة صغيرة من الزنجبيل الطازج المفروم، ملعقة صغيرة من العسل، وهي اختيارية. طريقة التحضير: يعتبر طبق بولجوجي من أكثر الأطعمة الكورية شهرة، ولا يستغرق طبخه وقتا طويلا، إذ يمكن إعداده وطهيه خلال أقل من ساعة. ومن فوائده أنه يساعد على تحقيق التوازن الغذائي. الخطوة الأولى في إعداده: نقوم بخلط البصل المبشور مع صلصة الصويا، ونضيف إليهم السمسم والثوم والسكر والزنجبيل والفلفل الأحمر، وأخيرا الفلفل الأسود. نضعهم جميعا بوعاء ونخلط بشكل جيد حتى يمتزج الخليط، ثم نضيف إليهم شرائح لحم البقر المقطعة بشكل رقيق، ونخلطهم جيدا مع المزيج، ونضعهم ضمن وعاء في الثلاجة من ساعة إلى 24 ساعة. وبعد إخراج الوعاء من الثلاجة نضع مقلاة على نار متوسطة، ونضيف إليها القليل من زيت السمسم، ثم نبدأ بإضافة اللحم ونقلبه باستمرار حتى ينضج لمدة 5 دقائق، ثم نقوم بلف شرائح اللحم بأوراق الخس، وهو أمر اختياري، والبعض يفضل أن يقدم الطبق مع الأرز الساخن. وبذلك يكون طبق بولجوجي جاهزا. فهل ترغبون بتجربته خلال الشهر المبارك؟